بسم الله الرحمن الرحيم. Anatomy of the peritoneum. طبعا زي ما احنا عارفين يا جماعه البريتونيوم ده عباره عن closed serous sac. مبطن مين؟ مبطن كل الابدومينال كافيتي وكمان البلفيك كافيتي. يعني احنا تخيلناه هو زي كيس نايلون اهو كده مقفول. يعني لو احنا كده اهو تخيلنا الابدومينال كافيتي ده الانتيريور ابدومينال وول من قدام والبوستيريور ابدومينال وول من ورا وفوقيه في مين؟ الروف بتاعك اللي هو الدايفرام وتحت فيه البلفيك فلور. حط لي بقى كيس النايلون ده عشان يبطن لك كل الايه؟ الابدومينال والبلفيك كل ده اهو. فهو عباره عن كلوز سيرس ساك زي النايلون ده كده اهو. مبطن لك الانتيريور ابدومينال وول ومبطن البوستيريور ابدومينال وول ومبطن الدايفرام ومبطن البلفيك فلور من تحت. الكلوز سيرس ساك ده في حاجات ملموسه وفي حاجات ما اقدرش المسها. تعرف تمسك كافيتي؟ لا طبعا. لكن تقدر تمسك كيس نايلون؟ هو ده بقى اللي انا عايزكم تاخدوا بالكم منه. اما اقول كلمه بريتونيوم، بريتونيوم ده يبقى حاجه محسوسه. امسك كده بالدقيقه زي كيس النايلون. لكن لما اقول لك البريتونيال كافيتي، البريتونيال كافيتي ده بقى لو انا فتحت لكم الكيس النايلون اللي جوه ده بقى. فالكافيتي اوف ذا بريتونيوم ده اسمه بريتونيال كافيتي. وده فراغ ما فيهوش حاجه خالص. البريتونيال كافيتي is completely empty except زي ما احنا متعودين في اي سيرس ساك بيكون في جوه ايه؟ thin film من سيرس فلويد عشان يلين الحركه ويخلي الموفمنت بتاعت الاورجنز سهل. وطبعا الفلويد اللي جوه ده بقول لك يا جماعه فيري سين فيلم بيتفرز بالميزوثيليوم وبنفس المقدار اللي هو بيتفرز بيه بيمتص. ده في البني ادمين العاديين. ايه رايك بقى مع الاسف والالم لو البريتونيال فلويد ده بيتفرز بكميات كبيره وما بيمتصش؟ يبقى هيحصل ايه بقى؟ المرض الشهير distension of the peritoneal cavity with fluid، ودي الكونديشن التي يطلق عليها اسايتس. نبص يا جماعه البريتونيال كافيتي ده ازاي امتي؟ طب وكل الاورجنز اللي انت بتفكر اللي جواه دي، لا هي مش جواه. ده يا جماعه اهو البريتونيال كافيتي بتاعنا. اثناء الانترايتوراين فيتال لايف كل الاورجنز بتاعتنا ديفلوبد على البوستيرور ابدومينال وول. والاورجنز دي بقى بتكبر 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 فراحت عامله ايه؟ انفاجينيشن. زقت البريتونيوم اللي على البوستيرور ابدومينال وول انتو ذا بريتونيال كافيتي. فهل يا ترى هي دخلت البريتونيال كافيتي؟ لا. هي لسه متغطيه بالبريتونيوم ولسه الكافيتي بتاعنا هو مقفول في جميع الاتجاهات. فكل الاورجنز على فكره يا جماعه وهي بيحصل لها الديفلوبمنت بتعمل انفاجينيشن للبريتونيوم من ورا. الانفاجينيشن ده بقى فاريبل من اورجن للتاني. ازاي؟ يعني مثلا بص كده على الجنب، لو القميص الاسود بتاعي ده البوستيرور ده هو السمول انتستين مثلا او الترانسفيرس كولون مثلا، تبص تلاقي السمول انتستين دي او الترانسفيرس كولون راحت عامله انفاجينيشن جامد جدا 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 جدا. عملت انفاجينيشن جامد جدا لقدام وسابت مين؟ سابت البوستيرور ابدومينال وول. اما الانتستين يا جماعه سابت البوستيرور ابدومينال وول وراحت داخله كده لقدام. مش بقت كده سسبندد للبوستيرور ابدومينال وول
بفولد بريتونيوم اللي هي الميزنتري وسمول انتستين، او في حاله الترانسفيرس كولون ترانسفيرس ميزوكول. وده يخلي يا جماعه السمول انتستين او ترانسفيرس كولون موبايل ولا فيكسد؟ موبايل، لانهم سسبندد للبوستيريور ابدان وول وعندهم حريه حركه. بعكس مثلا اورجانز زي الديودن، الكدني، الاسندنج والديسندنج كولون، دول لا، ده الانستيسيو بتاعه البوستيريور ابدان وول، والديودنم حصل له ديفلوبمنت على البوستيريور ابدان وول. حصل له جروس وعمل انفاجينيشن. عمل انفاجينيشن بس يا جماعه ساب البوستيريور ابدان وول ولا ما سابوش؟ ما سابوش. لسه لازق البوستيريور سيرفيس اوف ذا ديودنم على البوستيريور ابدان وول. وبقى الانتيريور سيرفيس اوف ذا ديودنم بس. والسايدز بتاعته هي اللي متغطيه بالبريتونيوم. وعشان كده هو ده يطلق عليه فيكسد ريترو بريتونيال ستراكشر، لان البريتونيوم اهو واحنا وراه. فاحنا عندنا يا جماعه كل الاورجنز ديفلوبد على البوستيريور ابدان وول، وكل واحد وشطارته. اللي عرف يبعد عن البوستيريور ابدان وول ويخش لقدام خد لك فولد بريتونيوم زي الميزنتري وسمول انتستين وبقى موبايل. اللي تاني لازق على البوستيريور ابدان وول زي الكدني والاسندنج والديسندنج كولون والديودنم والبنكرياس، ده كله تاني ريترو بريتونيال ومتغطي بالبريتونيوم بس من قدام ومن على الجناب بقى، وبقى فيكسد عمره ما هيتحرك. بالمنظر ده يا جماعه بقى اما الاورجنز اتكونت، خدوا بالكم اهو ده كده الكيس النايلون بتاعنا هو ده البريتونيوم ماشي، والاورجنز ديفلوبد على البوستيريور ابدان وول وعملت الانفاجينيشن بتاعها. بقى كده يا جماعه البريتونيوم بيتكون من كام لاير؟ في بارايتال لاير اللي مبطنه الابدومينال وول اللي هي دي اللي انا فتحتها، فاللي مبطن الانتيريور ابدومينال وول مثلا اهو ده اسمه بارايتال بريتونيوم. بينما الفيسرا الحاجه دي اللي مغطيه السمول انتستين مثلا، او مغطيه الليفر، او مغطيه الكولون، دي مغطيه فيسرا تبقى اسمها فيسرال بريتونيوم. تفرق ايه يعني؟ تفرق قوي في النيرف سبلاي. البريتونيوم يتبع اللي عليه. ازاي؟ الانتيريور ابدومينال وول سبلايد بالسوماتيك نيرفز ولا بالاوتونوميك نيرفز؟ انتيريور ابدومينال وول سوماتيك طبعا. والبريتونيوم اللي مغطيها هيبقى سوماتيك اللي هي الانتركوستال نيرفز والحاجات اللي احنا عارفينها. طيب لو حصل بقى هل يا ترى البرايتال بريتونيوم ده لو حصل له اريتيشن يتاثر؟ زي مثلا البرايتال بريتونيوم ده حصل ابنسايتس، ممكن الابنسايتس تعمل اريتيشن للبرايتال بريتونيوم؟ ده يا جماعه سوماتيك نيرفز فيري ريتش ان سنسوري سبلاي، واي اريتيشن هيعمل لك ستيميوليشن، يعمل لك لوكالايزد بين في مكان الاريتيشن. فاول لما يحصل اريتيشن برايتال بريتونيوم تبص تلاقي الابنسايتس على طول بقت في الرايت ايلياك فوسا الوجع بتاعها. طب زيها بقى الفيسرال بريتونيوم، انا بتبع اللي انا عليه، فانا على فيسرال. الفيسرال سبلايد بالسوماتيك نيرفز ولا بالاوتونوميك؟ طبعا اوتونوميك، ويتبعها مين؟ الفيسرال بريتونيوم. الفيسرال بريتونيوم ده يا جماعه insensitive for irritation. يعني لو عملت له روتيشن باي حاجه مش هيتاثر. عارف هو بقى سنسيتيف ليه؟ سنسيتيف لو الاورجن حصل له ديستنشن. لو الاورجن حصل له ديستنشن والفيسرال بريتونيوم حصل له ديستنشن يعمل لك فيسرال بين. يتميز الفيسرال بين يا جماعه ان هو بيكون ديفيوز في منطقه كبيره جدا ونوت لوكالايزد. نضرب مثال هنا بقى المشهور قوي يا جماعه بالابندسايتس. الابندكس بتاعه التهب في الاول، فنتيجه الكونجيشن والايديما والانفلاميشن بيحصل له ايه؟ ديستنشن. فيحصل ديستنشن للفيسرال بريتونيوم، فعلى طول يحصل لك ديفيوز فيسرال بين في كل الابدن. بس بقى اما الانفلاميشن يا جماعه يوصل للطبقه الخارجيه
يعني الانفلاميشن بقى ياخد من جوه الميوكوزا، سب ميوكوزا، ماسل لاير، ويوصل بقى للفيسرال بريتونيوم. ما دام الانفلاميشن وصل للفيسرال بريتونيوم يبقى انا ممكن اعمل اريتيشن للبريتونيوم اللي مبطن الانتيرو ابدومينال وول. لو حصل اريتيشن يا جماعه للبريتونيوم اللي مبطن الانتيرو ابدومينال وول بقى حصل ايه؟ سوماتيك بين، وبقى البين لوكالايزد في المكان بتاع الاريتيشن اللي هو في الرايت إلياك فوسا. ماشي؟ نبص ليه يا جماعه البريتونيال كافيتي بتاعنا. هيتقسم لايه؟ وهل يا ترى في فرق في البريتونيال كافيتي ما بين الرجاله والستات ولا لا؟ انا كنت بقول لك البريتونيال كافيتي از ا كلوزد سيرس ساك في الرجاله. تفرق لان في الستات عندهم حاجه مش موجوده في الرجال اسمها الفالوبيان تيوب. الفالوبيان تيوب دي فاتحه في البريتونيال كافيتي، وعشان كده الستات عندهم على فكره البريتونيال كافيتي بتاعهم متصل بالخارج عن طريق الفالوبيان تيوب واليوترس والفاجينا. عشان كمان في حاجه عندنا في الجراحه مشهوره قوي اسمها برايمري بريتونايتس. تبص تلاقي الواحد بدون اي سبب مش باين عليه اي حاجه وجالي بريتونايتس، سببها ايه يا عم؟ مش عارفين. الحكايه دي اسمها برايمري بريتونايتس، غالبا بتتشاف في الستات مش في الرجاله. والتعليل الوحيد ان حصل السننج انفكشن along الفاجينا يوترس فالوبيان تيوب بريتونيوم. الحكايه دي نادره قوي على فكره في الرجاله لان ما عندناش هذه الفتحه. نبص ليه يا جماعه البريتونيال كافيتي بقى بتاعنا هيتقسم الى ايه؟ ده يا جماعه بني ادم رحت شايل له الانتيرو ابدان وول ولقيت قدامي الليبر والاستومك والجريتر والليسر اومنتم والجول بلاد. ده اول منظر بنلاقيه قدامنا يا جماعه اول ما نفتح البريتونيوم. هو ده اللي قدامك؟ لا، قدام دول كلهم في فراغ. فانت لما بتيجي تفتح بطن بني ادم الفراغ ده اللي انت بتلاقيه ما بين الانتيرور ابدومينال وول، ما بين البرايتال بريتونيوم اوف ذا انتيرور ابدومينال وول والفيسرا دي كلها. الفراغ ده تقريبا واخد الابدومين كلها، واخد كل الابدومينال كافيتي وكل البلفيك كافيتي تقريبا. وهذا الكافيتي العظيم اسمه جريتر ساك. عايزكم تفرقوا بين جريتر اومنتم وجريتر ساك. الاومنتم ده بريتونيوم فامسكه بايديا، لكن الساك ده ايه؟ فراغ. فراغ ما بيتمسكش بالايد، ده يتشاف كده هو اللي بص عليه يتقال ان هنا في البوتنشال سبيس اللي اسمه الفراغ الفلاني. ايه رايكم بقى يا جماعه في الكات سيكشن ده بقى؟ ده شفناه قبل كده اكيد. انا واخدانا واقف ورحت عامل سايتال سيكشن في الابدومين. فالسايتال سيكشن في الابدومين ده بقى بس انا واقف بقى كده، وده طبعا مش وحدان، ده وحدانه لان دي عندها ايه؟ يوترس. ماشي؟ فانا واقف اهو يا جماعه كده اهو. ده الانتيرو ابدومين وول والبوستيرو ابدومين وول. ولو انا فتحت بقى الانتيرو ابدومين وول هلاقي الاخ الشيك ده البامبا. كل الكافيتي البامبا ده الروز ده الجميل قوي ده الكافيتي ده كله اللي اسمه جريتر ساك. ماشي؟ طبعا زي ما انتم عارفين ما دام قلت جريتر ساك يبقى اكيد في ليسر ساك اللي هو اللون ده اهو. المزداق ده والمقدار ده. ماشي؟ خلينا في مين؟ في الجريتر ساك. الجريتر ساك ده عباره عن الكافيتي اللي قدام الليفر، قدام الليسر اومنتم، قدام الاستومك، قدام الجريتر اومنتم، قدام الانتستين والميزنتري بتاعتها، وماليه كمان البلفيك كافيتي. كل ده اسمه جريتر ساك.
الجريتر ساك يا جماعه بيتقسم بحاجز. ايه الحاجز ده معنى؟ مين ده؟ الجريتر اومنتم. وايه ده؟ زي ما انتم عارفين الاستومك متقطع بالبريتونيوم من قدام ولا من ورا؟ من الاثنين، من قدام ومن ورا. البريتونيوم ده مغطي الاستومك من قدام ومن ورا، يبقى كام لير؟ 2 ولا 4 ولا 6 ولا 8؟ 2. الطبقتين دول مغطيين الاستومك من قدام ومن ورا بينزلوا لتحت. وعند منطقه معينه يروحوا عاملين ريفليكشن باك. فيبقى انت عندك في انتيرو 2 لير وعملنا ريفليكشن ورا بقى في بوستيرو 2 لير. الاربعه ليرز دول اللي قدام واللي ورا هو ده الجريتر اومنتم. فالجريتر اومنتم ده الفولد بريتونيوم الوحيده اللي بتتكون من 4 لير لانها فولد ميجوز. 2 نازلين و2 ايه؟ راجعين. الطبقتين دول بقى يا جماعه اللي ورا اللي هم البوستيرو 2 لير وهم طالعين لفوق بيقابلوا بعرض الابدومن الترانسفيرس كورون. فالطبقتين دول هم راجعين بعرض الابدومن هيروحوا محوطين الترانسفيرس كورون اس ترانسفيرس ميزوكورون. البارتيشن بقى ده اللي انا عايزه. البارتيشن ده اللي هو جريتر اومنتم والترانسفيرس كورون والترانسفيرس ميزوكورون. البارتيشن ده يا جماعه راح نقسم الجريتر ساك للمنطقه دي. المنطقه دي اللي فوق الكولون بيتقال عليها سوبرا كوليك كومبارتمنت. بالمناسبه السوبرا كوليك كومبارتمنت دي وضعها ايه بالنسبه للديافرام؟ اكيد يعني تحت الديافرام. ودي هتمثل حاجه هناخدها بعدين اسمها سب فيرينيك سبيسز. فيرينيك طبعا يعني ايه؟ ديافرام. فكل المنطقه دي اللي هي السوبرا كوليك كومبارتمنت هتتقسم بعد كده هو للسب فيرينيك سبيسز. طب المنطقه بقى اللي بيلو اند بيهايند. بيلو اند بيهايند ايه؟ جريتر اومنتم والترانسفيرس كورون والترانسفيرس ميزوكورون. كل المنطقه اللي تحتيه دي وبيهايند دي اسمها انفرا كوليك كومبارتمنت. فيبقى فوقيك وقدامك في السوبرا كوليك اللي هي السفرينيك سبيسز وتحتينا وورانا في الانفرا كوليك كومبارتمنت ده هي من الجريتر سيل. الانفرا كوليك كومبارتمنت ده هيتقسم بالاخ ده. ايه دي؟ السمول انتستين. وايه ده؟ الروت اوف ميزنتري اوف سمول انتستين. هيقسم لي الانفرا كوليك كومبارتمنت لايه بقى؟ طبعا ده منظر حلو جدا يا جماعه جميل. انا فتحت اهو البرايكال بريتونيوم اوف ذا انتيريور ابدان وول. فاول ما فتحت البرايكال بريتونيوم اوف ذا انتيريور ابدان وول يبقى الكافيتي اللي انت شايفه ده كله مين؟ الجريتر سيل اللي هيتقسم اهو بالترانسفيرس كولون والجريتر اومنتم والميزو كولون الى كل اللي احنا شايفينه ده فوق الكولون سوبرا كوليك كومبارتمنت واللي تحت الكولون ده الانفرا كوليك. الانفرا كوليك بقى في مين؟ السعداء دول اللي هي لوبس اوف سمول انتستين. واخدين بالك انا رحت ماسك الجريتر اومنتم والترانسفيرس كولون وعامل له ريفليكشن عشان اشوف اللي وراه وتحتيه. لوبس اوف سمول انتستين. امسك لي بقى اللوبس اوف سمول انتستين دي كلها بالميزنت بتاعها وقطعها. اقطعها يظهر لك المنظر الجميل قوي ده. ده اهو عامل الريفليكشن اهو للترانسفيرس كولون والجريتر اومنتم والانتستين اللي عاملين دربكه ومالين الدنيا. رحت قاصصها ب الكلام ده كله ورحت راميه. فضلت بقى لك دي مين؟ دي الميزنتري اوف سمول انتستين. كده الانفرا كوليك كومبارتمنت اتقسم لايه؟ للمنطقه دي والمنطقه دي. طبعا يا جماعه زي ما انتم عارفين الميزنتري الروت بتاعها ماشي اوبليكلي كده داونورد اند تو ذا رايت. يبقى الجريتر ساك اتقسم لايه؟ الانفرا كوليك كومبارتمنت اوف ذا جريتر ساك اتقسم لمنطقه هنا
فوق ولا تحت؟ فوق. يمين ولا شمال؟ يبقى المنطقه دي اسمها اتقسمت الى upward right area. بينما بقى دي تحت ولا فوق؟ تحت. وعلى الشمال ولا اليمين؟ شمال. منطقه lower left. فيبقى يا جماعه الانفرا كوليك كومبارتمنت اهو احنا تحت الكولون اهو اتقسمت بالميزنتري الى upper right area، ودي مقفوله. مقفوله بايه؟ بالترانسفيرس ميزو كولون من فوق وبالروت اوف ميزنتري من تحت. شوف الكومبارتمنت ده كله اهو تطلع فوق تضرب في ده اللي هو الترانسفيرس ميزو كولون، تنزل تحت تضرب في ده اللي هو الروت اوف ميزنتري. عكس بقى اللور ليفت. شايف اللور ليفت ده ربنا مسلكها معاه خالص ونازل على فين ده؟ على البلفيك كافيتي. رسمه كده اهو بقى هي مبسطه. ده هي اهو ده يا جماعه الانفرا كوليك كومبارتمنت، ومعدي لك هنا اهو السمول انتستين. فالانفرا كوليك كومبارتمنت اتقسمت الى ابر رايت اريا مقفوله من فوق بالترانسفيرس كولون والميزو كولون، ومن تحت مقفوله بالميزنتري وسمول انتستين. بينما اللور ليفت، شايفين اللور ليفت سالكه معاك ازاي؟ سالكه معاك على البلفس. يبقى ده يا جماعه اللي اسمه جريتر ساك، واتقسم الى سوبرا كوليك وانفرا كوليك، والانفرا كوليك اتقسمت الى ابر رايت ولور ليفت. فاضل لنا مين بقى في البريتونيال كافيتي؟ طبعا الموضوع اللي جاي ده كبير قوي قوي، بس لحسن حظكم في السيستم بتاعكم صغير قوي. الكافيتي ده بقى يا جماعه ايه؟ الكافيتي ده بقى اللي ورا الليسر مومنتم وورا الاستومك وما بين التو لايرز الانتيريور والتو لايرز البوستيريور اوف جريتر مومنتم. الكافيتي ده بقى يا جماعه اللي اسمه الليسر ساك. انتوا عليكم بس ان انتوا تعرفوا مكانه، لكن هو بيني وبينك الليسر ساك ده كبير قوي. ده ليه اكستنشن ورا الليفر واكستنشن رايح للسبلين وحاجات اسمها ريسيسز وحاجات كده يعني، بس الحمد لله دي مش عليكم. نبص يا جماعه المهم بقى الجريتر ساك الاحمر ده والليسر ساك اللي هو الاخضر المزرق ده منفصلين عن بعض تماما، مفيش ما بينهم اي كونكشن غير الخرم ده اللي انا حاطط فيه الساك ده اللي هو اسمه الابي فلويد فورامين. ماشي؟